ازاي توصل لمرحلة ان الناس تشاور عليك وتقول الفاشل اهو؟ الفشل مش سهل. انك تبقى انسان فاشل ده مش سهل. انت هتحاول تفشل في حياتك، هتقع، قوم وكمل وافشل تاني، مش مشكلة. انت عشان تحقق الفشل لازم تتعب شوية. هتقوم وتقع، تقوم تاني، تفشل تاني، تقع تاني، تفشل تاني، لحد ما تحقق الفشل الكبير اللي بتحلم بيه. تحقيق الفشل مش صعب. عندنا مثلا ناس فشلوا قبلك وحققوا اللي هم عايزينه، زي محمد رمضان، وزي حمو بيكا، وزي شاكوش. الناس دي حققت فشل كبير جدا، والنهارده الناس بتشاور عليهم لما بتشوفهم وتقول الفاشل اهو. تقدر ساعتها تعمل الفلوس اللي انت عايزها، وتقدر تحقق كل احلامك لما توصل للفشل ده. انا عايزك تجتهد وتعرف انك طول ما انت بتتعب هتفشل. اتعب قوي هتفشل قوي. لو انت بتشتغل في شركة مثلا وعايز تبقى او توصل انك تبقى مدير الشركة، ازاي تحقق الفشل ده؟ طيب، اول حاجة، الشركة اللي انت شغال فيها لازم لو شفت اي حد بيعمل حاجة من ورا المدير تروح تقول عليه، تروح تقول للمدير على طول. تقول للمدير فلان بيعمل كذا. لازم تبقى زي العصفورة في الشغل كده عشان انت تحقق الفشل وتبقى مدير الشركة. كمان لازم تطبل، تجيب طبلة وتيجي جنب المدير وتقعد تطبل له عشان تقدر تبقى قريب جدا للمدير، وساعتها يقدر يعينك النائب بتاعه او تبقى مدير الشركة. وكده انت فشلت في شغلك وحققت الهدف بتاعك انك بقيت مدير الشركة. وفي الشركات الكبرى او الشركات عموما او جميع البيزنس بيعينوا الشخص الفاشل. يعني ما تقوليش انا ناجح وبتاع، لا، ناجح ده بقى تمشي في الشارع الناس هيقولوا عليك الناجح اهو ويبقى شكلك وحش جدا. الناجح ده ما بياكلش عيش، الناجح ما بياكلش عيش. الناجح هيبقى شكله وحش قدام الناس. الناجح الناس بتكرهه، شخص غير مرغوب فيه. لازم تكون فاشل